أهلا بالحارس الهمام. لقد كنت أسير على أطراف أصابعي، فكيف أيقظتك؟ نعم، كل الكلاب نومها خفيف، تنتبه لأقل صوت، عدا صاحبك كلب أهل الكهف. راح في نوم عميق، لم يشعر بالدنيا وما فيها. حسنا، سأكمل لك الحكاية. اجلس. كان قطمير ينام باسطا ذراعيه أمامه مثلما تفعل تماما. مضت شهور وأعوام على نوم أهل الكهف. كانت الشمس إذا طلعت تدخل كهفهم من ناحية اليمين، وقبل أن تغرب تمر عليهم من ناحية اليسار. وكانت يد العناية الإلهية تقلبهم ذات اليمين وذات الشمال حتى لا يصابوا بقرح الفراش. كيف يزيد عدد المؤمنين بالإله الواحد كل يوم؟ لابد أنهم يتصلون بالرجال الهاربين. لا يا مولاي، أقسم لك لقد بحثنا في كل مكان ولا أثر لهم. كيف؟ هل انشقت الأرض وابتلعتهم؟ ربما أقصد ربما ماتوا وأصبحوا ترابا. هذا التراب في نظر العامة أقوى تأثيرا منا نحن. ألا تسمع الأساطير التي يرونها عنهم ويؤكدون أنهم عائدون؟ لقد أصبحت أخشى على مملكتي من هذا التراب. يا حراس! يا حراس! النجدة! إنهم يهاجمون القصر! أعرف. امنعهم، افعل أي شيء. لا أستطيع، المدينة كلها معهم. حسنا، إذا سنفر إلى أي مكان. ضحاياك في كل مكان أيها الملك الظالم. كيف تجرؤ على مخاطبتي هكذا؟ يا لك من مغرور، هل تعتقد أنك لازلت الملك المسيطر؟ اسمع، سأقتسم معك ذهبي. حياتك أغلى من الذهب يا مولاي. يجب أن أقدمك بيدي للمحاكمة حتى أثبت ولائي للنظام الجديد. محاكمة؟ لي أنا؟ نعم، مثل التي كنت تجريها لخصومك. تقتلهم أولا ثم تقيم لهم محاكمة، وعندما يحكم القاضي بالإعدام ويسأل أين المتهم يقولون له سيف الحاكم سبق عدل القاضي. يبدو أنني نمت كثيرا، ربما يوما بأكمله أشعر بجوع شديد. ترى هل تحتفظ نهيش بشيء من اللحم؟ من هؤلاء الناس؟ شكلهم عجيب مخيف. هل قتلوا أصحابي وناموا مكانهم؟ هذه رائحة سيدي راعي الأغنام. كيف تغير شكله هكذا؟ استيقظوا، ربما لمح الكلب شيئا. كيف طالت شعورنا ولحانا إلى هذا الحد؟ لقد نمنا طويلا، يوما أو بعض يوم. إنني أتضور جوعا. وأنا أيضا، ولكن ليس معنا نقود. لقد أعطاني الملك هذه الصرة من المال. عظيم عظيم، سيذهب أحدنا إلى المدينة ويشتري لنا طعاما جيدا. سأذهب أنا ببعض النقود ومعي الكلب، فإذا عاد الكلب وحده عرفتم أنه قد قبض علي. خذ حذرك. سأفعل.
هيا بنا يا قطمير. أنا مستعد يا سيدي، أنا دائما مستعد يا سيدي. كنت أقترح أن نذهب أولا إلى الحلاق ليقص هذا الشعر الطويل. ترى كيف يكون رأي نهيش في شكلها الآن؟ لقد كان السوق هنا. كيف اختفى السوق؟ وكيف نبتت تلك الحدائق وتلك الأشجار في يوم وليلة؟ أنكون قد ضللنا الطريق؟ هذه ليست مدينتنا بالتأكيد. إنها جميلة ونظيفة. حان وقت الصلاة أيها المؤمنون. حان وقت الصلاة أيها المؤمنون. تعال يا صغيري، لا تخف. ماذا تريد يا عم؟ لماذا تحمل في يدك بوق الحرب؟ إنه لعبة. كيف؟ لا يوجد إلا بوق واحد يحمله قائد الجيش. بل توجد العشرات منه في حانوت الألعاب. حانوت الألعاب؟ نعم، داخل السوق. وأين هذا السوق؟ خلف النهر، في الطريق الآخر. كيف؟ خلف النهر يوجد قصر الملك. بل يوجد السوق. هيا يا قطمير. اصمت، سيقبضون علينا. معذرة، لم أستطع كتمان النباح. هل رأيت هذا الشيء العجيب؟ ما الذي جرى أثناء نومنا؟ أبواق الحرب تلهو بها الأطفال، وأكواخ تسير على عجلات وتجرها الخيول. فهمت. نحن لازلنا نائمين وهذا حلم عجيب. اسمع يا قطمير، سأذهب حيث أشار الطفل. انتظرني أنت هنا. إذا لم أعد، اذهب إلى رفاقي في الكهف. تفضل أيها الغريب. هل أجد شيئا من الطعام؟ ماذا تريد؟ أي شيء، خبزا ولحما وبعض ثمار الفاكهة. أمرك. كم شخصا سيأكل؟ لماذا تسأل؟ حتى أعد الكمية المناسبة. طعاما يكفي لوليمة كبيرة. معذرة، أريد النقود أولا. تفضل. هل يكفي هذا؟ إنها نقود أثرية عليها صورة الملك الذي قتل قبل 300 عام. ما هذا التخريف؟ من أين أتيت بالنقود؟ ليس هذا من شأنك. انتظر، لن أدعك تمضي. ابتعد عني. أيها الناس، تعقبوا هذا الرجل ذا الشعر الغزير. نهيش. كيف عرفت اسمي أيها الكلب الغريب؟ هل تمزحين؟ أنا لا أمزح مع الغرباء. من أنت؟ وماذا تريد؟ لا أصدق أذني. أهكذا تغيرك ليلة واحدة؟ أيها الوفاء الذي التصق زورا بجنس الكلاب. هل أنت مجنون؟ لماذا تبكي هكذا وأنا لم أرك قبل الآن؟ أتتنكرين لي بعد كل ما حدث؟ وما الذي حدث؟ أتسألين؟ إن السماء تنشق داخل قلبي، والنجوم تهوي محترقة، والشمس تنطفئ. أمات حبك قبل أن نهضم طعام العشاء. هذا كلام لم أسمعه من كلب في حياتي. كيف ترتدين الطوق وتخونين من أهداه إليك؟ هذا الطوق أهداه كلب اسمه قطمير لجدة جدتي قبل 300 عام. يا ربي، تقول إنك أهديتني الطوق؟ كيف؟ هل أنت؟ نعم، أنا قطمير الذي ماتت جدة جدتي تنطق باسمه. ماتت نهيش؟ لا. شيء غريب. كيف؟ لقد حدث هذا منذ 300 عام. كيف تكون أنت قطمير؟
هل يمكن أن نكون قد نمنا في الكهف كل هذه السنين؟ أمر عجيب. هل يمكن أن يكون هذا الغريب واحدا من الرجال الصالحين الذين قيل إنهم هربوا قبل 300 عام إلى الجبال؟ لقد تتبعناه أيها الملك، ولكنه اختفى منا داخل الجبل. سأذهب إلى هناك وأتحرى الأمر بنفسي. لماذا تطاردونني؟ أنا كلب مثلكم. يكفي هذا. كيف نمنا كل هذه السنوات؟ إنها إرادة الله. نعم، إرادة الله أن يطلعنا على عقابه للمكذبين. صدقت، انهزم الملك الظالم وسقطت آلهته. من كان يتصور؟ لقد علمنا الآن أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. أقول لكم شيئا، لقد أحسست بالغربة في المدينة، فأسرعت بالعودة إلى الكهف كمن يعود إلى بيته. معك حق، أنا خرجت بعدك فوجدت زوجتي وأولادي قد ماتوا جميعا، ولم يعرفني أحد من أحفادي. لم يعد لي أحد غيرك في الدنيا أيها الراعي. لقد ذهبت نهيش، ماتت نهيش. ماذا تفعل أيها الحارس؟ إياك أن تمس هذا الكلب الطيب، إنه آية من آيات الله. لقد نام معهم طوال الفترة التي ناموها. وهكذا فررنا من الملك الظالم واختبأنا في هذا الكهف حتى غلبنا النعاس. يا إلهي، إن كل ما قصصتموه عن المدينة القديمة مدون لدينا في ألواح التاريخ. إنهم يا مولاي أهل الكهف الصالحون. سامحوني، كان علي أن أتأكد من قصتكم. نحن مدينون لكم بما نحن فيه من خير وصلاح. أنتم أول المؤمنين وأول المجاهدين في هذه المدينة. الحمد لله أن أحيانا حتى نرى نصر المؤمنين. ألا تزال تذكرها؟ لم أنم غير ليلة واحدة، فكيف أنسى في ليلة واحدة؟ لقد نمت مئات السنين. نامت عيناي وظل قلبي يقظا، فكيف أنسى؟ مفكر أنت يا قطمير. كانت تسميني مفكرا ومفجوع. أراك تشيح برأسك عني. لم يزل قلبي مشدودا إليها. الوفاء طبعك الأصيل يا قطمير، لكنه وفاء يجرح قلبي. اعذريني، لقد أغمضت عيني وفتحتهما، فإذا العصر غير العصر، والمدينة غير المدينة، والناس غير الناس، حتى الكلاب ينبحون علي ويفرون مني. ولكني لا أفر منك، أنت الذي تبتعد. النتيجة واحدة، النوم في الكهف يفصل بيننا. لم أعد ملكا لزمانك يا صغيرتي، لقد صرت ملكا للتاريخ، صرت آية من آيات الله. أنا المخلوق البسيط القريب من الأرض. سبحان الحي الذي لا يموت، لقد ارتاح صاحبي، ارتاحوا جميعا، ذهبوا إلى مكان لا يشعرون فيه بالغربة. إنني أرتعش بالغربة والدهشة، عجيب ما أحس به، يزيد حزني على نهيش ويزيد فرحي في نفس الوقت. ولد فرحي الآن، فلماذا ولد؟ تراني في الطريق إليها. يخيل لي أنني أدخل باب الكهف من جديد لأنام بحق هذه المرة. يخيل لي أننا نعيش هناك في هذا الركن الساكن المظلم الرائع، حيث الظلام يضيء بالنور. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق
وأن الساعة لا ريب فيها، إذ يتنازعون بينهم أمرهم، فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم. قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. صدق الله العظيم. مات أهل الكهف في مكانهم بعد أن علموا أن وعد الله حق، وأن الناس سيبعثون كمن يصحو من النوم. تعجب الناس من أمرهم، وقرروا أن يبنوا فوق كهفهم مسجدا يتعبدون فيه إلى الله، يذكرهم بالعبرة والعظة. ولك الآن يا حارسي أن تفخر بانتمائك لهذا الجنس الأصيل الوفي من كائنات الله، الذي كان منه كلب أهل الكهف.